عليكم الدراري، احنا في فيديو جديد من هونتر اساسين. كما تشوفوا هاد اللعبه كيكون واحد الراجل هو في الاسفل كاع عنده واحد شقاره خضراء، هو الاساسين ديالنا. اذا بلا ما نطول عليكم ما تنساوش تضغطوا على زر لايك وتابوناو في القناه وتفرقوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. يلا نبداو هاد اللعبه. يلا نوريكم كيما كيديروا لينا هما. هو كيبان ها هو قتلو. يلا نديرو كيما كيقولوا لينا هما، نقصوا الفوليوم. دابا نقتلوه 30 جوهره. كل واحد اللي كتقتلوه كيعطيوكم واقيلا 20 جوهره، 10 الجوهرات كل واحد واش كيعطيكم. وقت شنا يلا نمشيو هنا، يلا نقتلو هذا حتى هو. وكما تشوفوا اش اللعبه هذه هي اسهل لعبه كتبان لك في اي لعبه اخرى، ولا وبالزربه كتير فيهم المجوهرات. خصنا نقتلو واحد بواحد نجتبهم ملاصقين. قتلناه واخا وصلنا بعد القرطاسات. دابا النيفو 3 بالزربه وصلنا عليه. واو شخصيه جديده. يلا نتفرجوا فيديو ويعطونا 200 دياموندا. اوكي اخي فيديو، ولكن ما نديرو نضطر نتفرجوا فيه باش اللهم دقيقة ولا 50 ثانية ونربحوا فيها 200 دياموندا. ايد اوبشن اللعبة ديال الفلوس. وات 120 زائد 200 هي 200 امريكان دولار كود و اس دي و اس كورنسي دولار. واو الدراري ربحنا 450 دولار. واو لعبة زوينة بلا ما تجربوها. يلا نبداو، يلا نشوفوا الشخصيات اللي عندنا. هايك تشوفوا بخيم. يلا نديرو اني commencer quand essayer 3 jours 4 mois pas essayer 3 jours essayer 3 jours 4 mois prix. قالوا لينا نبداو 3 ايام فابور ومن وراهم نبداو نخلصوا 6.99 الفلوس ديال هاد اللعبه للسيمانه. وحسن بلاش نمشيو غير لهاد العاديين هادو. يلا نبداو عاوتاني دماغي لو جو. لعبة بوت الفليب. اللعبة كتلعب بزاف، خاصك اصلا تكون برو فيها لا في الحياة الواقعية ولا في بلعاني. يلا نسبقوها. صافي سبقنا. يلا نجربو. فين مشينا؟ بلاي ستور. لا يلا نرجعو اللعبة. نو يلا هابو دماغي ليش عاوتاني جوج تخزنوا لي هنا. جوني هنا دابا الناس. واو قتلناه في اخر دقيقة، كنا غادي نموتو بالزربة، ولكن على الاقل ربحنا. فينا دابا. واو كان غادي يشوف. دابا اخفناه وقتلناه بواحد السرعة. واو كيما ردوني هاد الاشاهير.
اختار. كانوا قال لي تلعب انا لعبت. هو محبوس وكيبغي يهرب وقادو تخوفي. كلشي بيوتيوب كلشي بيوتيوب. دابا قتلناه دابا يقدر عاوتاني نتلاقى معاه. نحيد ناني نتسناو حتى يساليو الثواني باش نقدروا نلعبوا اللعبه ديالنا. كيقول لي كلب مي اعتقني ما نعتقش. يلا نخرج نحلو الهديه. واو عندنا الطبيب القتال. لا تشعر دابا 3 تخزنونا. هذه هي الفريسة ديالنا. نديو لي من لا وخفناه وقتلناه. نيفو 6 وبالزربة وصلنا عليه. كوليكت يلا نديو عاوتاني. وخبرنا بقينا تابعينو على ظهرو حتى قتلناه. كيعصبوني بحال هاد اللعاب اللي فيهم الاشهار بزاف، والمشكل فيهم بزاف ديال الثواني. هما خرجوا لينا الكل. انا نديرو كوليكت ديماغي لو جو. ضربنا بجوج خرطاسات. دوروني تصابيت بزاف ولات عندي الشخصية حمراء. خدينا بعد هذا خدينا دابا ساروت. واو دابا هما كلهم مجموعين. نتخزنوا ليه هنا جايين مجموعين بجوج. هذا ديالنا بقى هذا بوحدو موت. استطعنا نقتلوهم ب3 عاوتاني الاشهار. لعبة ديال الطاكسي بيض. كنوريك يقول لك ورك وفاش كنوريك يدخلوني لجوجل بلاي. مبغيتش نانستالي اللعب. بالزربة وصلنا لليفل 9 نيفو 9. يلا نديماغ عاود. او ماي جاد كتشوفوا معايا شحال من واحد. واو والله شكلتهم. واو شدري كي كندير اليوم بالزربة. عمرنا ما خصنا نسبقوا الخلايا الاولى. تناو تخرج لينا هي. لا ما غاديش نلعب. خرج لا نكمل. واو ربحنا 300 دياموند. نو ميرسي. نيفو جديد يعني نمشيو اولا نيفو ستيروج. صافي
نقتلو هذا ما كينوب بوحدو، نوقفو ليهم هنا، نسبقوهم بجوج كيما كندير لهم الاخرين وربحنا اليوم. كادو تخوفو نو ميرسي. 45 ديامونت كوليكت. واو واو طابيت بزاف. أخيب أشاعير في العالم. لا ما غاديش نلعب، غادي نخرج نيفو تاعهم يعني ناخدو 45 مجوهرة. دماغي لو جايين. لا ما جاي منين. تخزن. واو وليش حمر بزاف. لا خسرت. نو ميرسي. ناجحة من دياموند مشات. يعني ناخدو غير الاول، هو اللي عجبني انا بزاف. ها اسهل لعبة هي هذه. كيديروا فيها بالعاني بزاف، ما كلشي يدير بحالو. ما غاديش نلعب. لعبة سهلة يعني نديماريو لو جو ودابا حال نربحهم ما نخسروش. وات شي كدرنا اليوم الصباح كيمشي يمشي الاخر. الا كنتو الدراري كتعرفوا هاد اللعبة حطوها ليا في الديسكريبشن اللي كان كيعرف. انا كتجيني على الاقل هي اسهل لعبة وكتكون حامضة. كاش كيديروا راسهم زعما ما كنجمعوا والو. هو يخسر. أسوأ اللعبة. كنكملوا في لعبتنا. دراري ما نسيت ما قلت لكم بان في هذا الفيديو غادي درت لكم واحد المفاجأة، وهاد المفاجأة هي بانني في هذا الفيديو نديرو جوج لعاب. هذه هي المفاجأة، وخا هي اخيب مفاجأة كانت في العالم. غادي نديرو في هذا الفيديو غنصورو جوج لعاب، واللعاب مشهورين بزاف، ماشي غير اللعاب ما كاينينش بحال هاد هونتر اساسين كنلقى بزاف كنتفرج فيهم كيكون عند واحد هنا. واو لقينا الشخصية، قعدنا مفتاح. واو 100 ديامون. يعني نشوفوا اشاره وناخذ 3 اخرى. وات كونتينر بلينك تري اون بوتل. نجربو معاهم بلاي ستور. ما بغيناش بلاي ستور. 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. طلعت لينا الكروة. يلا نبداو. عطاونا 3 المفاتيح. سالاو لينا المفاتيح صافي. ما ناخد عاوتاني 3. لا خديت 3 غادي نكمل ما يخبخي ناخدهم كلهم. وخدينا الشخصية الجديدة وراه واحد المفتاح تما عاوتاني. واو قتلتو. تناو دابا عطانا سين مجوهر. خرجو
وغدينا ساروت واحد. نقتلو هذا ما حداه بوحدو. دوبل كيل. موت وربحنا معاوتاني. نو ميرسي. نيفو 16 وصلنا ليه بسرعة. نديرو 200 دياموندا. نديرو عاوتاني قتلو هذا. نمشيو لصديقو. علق. لا يلا نمشيو اللعبة الثانية كما قلت لكم في المفاجأة. ها هي. لا كنتو تعرفوا هاد اللعبة اللي هي كلون ارمي. هي لعبة تقريبا ديال الحرب، كتبقى تخرج الوحدات تحكم فيهم. لعبة زوينة. ابغى كيتشارجا. غنبداو من جديد وغنديرو البيز ديالنا واحد المنطقة. غيوليو شي واحدين يجيو يهاجمونا وحنا نهاجموهم. هكا كتمشي اللعبة. الناضي كيربح الثقيل والثقيل كيخسر مع الناضي، وبعد مرات هذا النوب يقدر يربح واحد برو عليه بزاف. كنا نهار وزهر. يلا ها هو العدو. شو وداك بوشعيراش هو الشيف ديالهم كله. اذا لقيناه واقيلا هوايا نقدروا نديرهم كلهم. يلا هذاك رجع اللور غادي يخدم الماشين ديالو. واخا انا عارف كيفاش نلعب. شحال مره كنت فرج في اليوتيوبرز كيكون عنده. ما باغيش ندير انا هوك. شنو نموت بالزرو. تسني وقتلتو كي ماشي مشكل. يلا نخرجوا مره اخرى. دابا ولينا جوج. نقتلوه. خرج عنده صاحب. بقى لي شويه. يلا دابا نوليو 3. يلا فين اش كدير. دابا نوليو 4. يلا زيدوا قدام. يلا صافي سقط. واو هاد الليفل واحد صعيب. عاوتاني هاد البيستول بوحدو ماشي بروش عاوتاني بزاف. نعاودو نتسلقو تمايا. لا ما كينقصش بزاف ومبقاش عندي والو في الحياة. نخليهم من الاولين وانا غير نعاونهم. لا مت. دابا نوليو 5. يلا تاش كدير. يلا كلشي قدام. يلا كلشي قدام. كيعصبونيش كيبقاو واقفين بلاصه ما خاصهم يمشيو يقتلوا. لا واو هادوك جوج صعاب معري. 1 2 3 4 5 3. ولينا دابا 7. يلا ما يطولش معنا دابا بزاف.
يلا بونيني ايش عندكم. وخوك هاك شو قال لعبة صعيبة، ما عارف كيفاش غادي يربحوا هادو. رجعوا في الفيزيانا. يلا كل شي يمشي، كل شي يهاجم، كل شي. كي داماج لينا بزاف وما عندنا يلا الليفل 1. هنالك يخلوني بوحدي في الدقيقة 90. واو كان ناقص كي ضربني ذاك الاخر. مستحيل ربحون. يلا دابا ولا عندنا جيش كبير. يلا سيروا دخلوا في الهجوم. يلا كنموتو بالزربانش، ما عندناش هجوم عاوتاني. واو قدروا باش نعاود ما والو. خصنا حتى نساليو هاد النيفو باش نقدروا نبدل. والو عيانين بزاف. انا نوقفو هنا نخليهم حتى يموتوا كلهم. شوفوا واش غادي يديروا. انا فين كنتخلقوا هنا في مكان. واو استطعنا نقتلوه واخيرا ربحنا. ربعت الكارتاج سنايبر بريفايت هو اللي كنا نلعبو بيه دابا. عندنا واش هو في الدي ان انفانتري اللي عنده الميتريوز بوبو، والكوماندو مالي الماس كونتينيو. نديرو تاليا شوب اوبرايت. يلا نطورو هذا ب50 ولا عندنا في الليفل 2. يلا نرجعو. يلا نديرو اسالت كيل ذا انمي كولن. انا قتلوا الكول هاد لقص هذا الجيش ديال الانمي ديالنا كله. متنا ميزودات متنا ولا جاتنا 25. ناخدو مول الموس ويلا نخليو مولين الفريدة يدار. خديت عاوتاني مول الفردي. بعد ناخدو موس. دابا ناخدو انفانتري 75. واو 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 شو الدراري داك مول. واو خطير.
قتلني. نطور مع رصدكم الموس. صيفطنا هو دابا هو اللون. غنتسناو فيه انا وهذا صافي. دابا ما يطولش معنا بزاف. يلا زيد معاه. ربحنا واقيلا. واو ربحنا. شوفوا دابا شنو خدينا. بدنا مارش مكان و ميني تورت. ديال الميني كان نحطو هادشي ما فقط شي فينا. نديرو نبقاو دابا نلعبو. واو دابا هادو مطورين كشر. عندهم هادوك مولين المواس كشر ودوك هما الخطر. يلا نتقدمو ويلا نبداو. ضرب نتاع هادول هو مات انا مت. يلا عاوتاني. متنا بجوج. يلا دابا الكوماندو والموس خليهم ما يتكلفوا بيه. هنا قتلوني. نديرو كوماندو اخر. هما جايين. واو كيقتلوا بالزربه. ناخدو الانفانتري مول الشوتغان نوقفو لهم هنا. واو كيبقى لاصق حدايا. كتبغي الدور مكنقدرش نشكيو معاه هو لاصق حداك. نديرو انفانتري اخر. صافي قتلناهم بالزربه. واو هادو يقدروا يجريو على الحياط. بدنا عرفتها. عندنا 110. نديرو انفانتري اخر وكملنا الشخصيات ديالنا. كملنا الجيد ديالنا 7. عتقني صاحبي مشى ما بغاش يعتقني واخا قتل هداك الاخر. ولاو عندنا 11. ناخدو انفانتري اخر. ولاو عندنا 4. دا ما يقدروش يقيسوا لينا حتى شي جندي ديالنا. نتسناو حتى داك مول الموس يجي. ها هو جاي. وجدوا الاكشن. صافي وربحنا. واو هادي مختلفة على الاخرين. هادوك زرقين. شوف واو هادي فيها الصفرين بزاف. الميني كان نوريك اللي جاتني. ناخدها كونتيني. هذا باش تخليوني بوحدي ياكل. شوب هو اوبراين. رجع دابا الله واخا باقي لينا هو هاو 3100 1150. ما نقدروا واقيلا نبنيو حتى حاجه دابا في البيز ديالنا. ناخدو ديال 300
ويلا نلعبو المهمة الثانية. شكون هي مختم، شكون هي الاخر ديال هذا. او دابا وما عنده ما هذاك اللي كيصنع لهم هذاك صافي. دابا داك خاصنا نريبوه. نبداو بهذا اول من ديالنا مت عنده دفاع قوي. انا نحاول نمشي فوق الصديق ديالي يمشي تحت، لكن مات بالزربه ولا مات بالزربه. نقدروا نقتلو تحت. يلا ويلي ممكن نقدروا نقتلو تحت، هي اصعب حاجه. قتلنا دابا واحد تاع واحد. واو، لو عندنا دابا 5 جنود وباقي ما قتلنا حتى واحد. يلا فرغت الفوق وفرغت تحت. قتلنا دابا الفوقاني. واو اخيرا قتلنا واحد، ولا عندنا دابا 65. ناخدو بالك عيدت. شوفوا الاسلحه ديالو، عنده السلاح الطويل. دابا حنا نقدروا قتلوهم. واو دابا واو عنده شكل زوين بزاف. نعاودو نديروه، عجبني بزاف. اش تقدر تحكم بالسلاح ديالو. شوف عشان اصلا ما خليش تقريبا والو. ناخد واحد اخر. يلا نمشيو عاوتاني بالجيش ديالنا. ونقدر نقتلوه. غير دابا انا بوحدي. قتلنا نقتلوه حتى هو. كيدير قفزه بالتقليبه. كيبقاو هاديك الماكينه كتبقى تخرج هادوك بزاف. نديرو هذا. عنده سلاح ديال البعد نقدر نشيلوه من البعد حتى هو. يلا يلا زيد. قتلناه بعدا 225. نقدر ندير واحد اخر. يلا نجمعوا الجونر هذاك اللي عنده السلاح الكبير. ويلا واو قتلوني بزاف. ما كان عندي غير هذاك مول البيستول. 300. بقات عندنا غير 5 ونقدروا نكملوه. يلا زيدوا الصعب. واش خلينيش بوحدي. ناخذ السنايبر، افضل شخصيه عندي. السنايبر تقدر تشيلي من بعيد، وفاش كيقتل صافي كتولي تقدر تاخذ واحد الميني بيستول. هذاكشي علاش انا نبقى هنا الاخر نحاول ما نتصابش. الدور ديالي
صافي. شو الدراري، دقة واحدة ريبنا بها هذيك، دقة واحدة ما عودناش مالها. درنا البازوكا ديال النار وشحال من حاجة. دراري حان وقت توديعكم، نتلاقاو في فيديو جاي، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. الى اللقاء.